السلام عليكم، اهلا بكم في قناة IST 2. اليوم جايب لكم شرح شلون تحل مشكلة ال Apple Store، الايميل مالته. نطب على برنامج مجاني، ندخل ال password. راح يطلع لنا غلط بالاعدادات، راح نطب للاعدادات ونسويها. يطلع لك هيك غلط، يطلع لك بالاعدادات. اول شي تخلي none، شي اكيد. ال title تخليه MR والاسم بكيفك. ظلت على يم ال address تكتب ايش ما 450 West 33 RD Street. على ال address الثانية تكتب 5 TH، sorry غلطت، 5 TH floor. ال city تمسحها، تكتب هاي المنطقة. هاي المطلوبة منكم. ال SAT تخليها OR، هاي OR، هاي تكتبها تمسحها، تكتب 9 7 2 1 10. والرقم تكتب رقمك اي شي، او ما تخلي رقم، تخلي ارقام عادية عادي. تنطي done، وصار عندك وتحلت المشكلة. إذا عجبك الفيديو سوي subscribe، وإذا تقدر زور قناتنا على التليجرام. هذا المعرف مالتي والرقم مالتي إذا عجبك.